دائما لما نعيش في الحياة نحب نخوض التجارب فيها، وبعض التجارب تصير لنا هوايات ونبدي نطمح أن تكبر هذه الهواية وندخل فيها مثل ما يقولون بطريقة صحيحة وبطريقة نطور من أنفسنا ونطور فيها هوايتنا. اليوم ضيفنا عنده أكثر من هواية، والجميل والمميز أن كل هذه الهوايات هو متميز فيها. متميز لما نقول لكم أي أنه وصل إلى قمة عطاء في هذه الهواية. فوق هذا كله قاعد ينقل لنا هذه الهوايات بشكل عفوي وجميل ومميز بتصويره كل الأحداث اللي تصير عن طريق الرحلة اللي يسافرها أو الهواية اللي يمارسها، وينقل لنا إياها إلى السوشيال ميديا عن طريق اليوتيوب وغيره من البرامج. اليوم ويانا الكابتن أحمد مندي. ومحمد نقول لك يسعد لي مساك. هلا دكتور، الله يرحم والديك، يسعد مساك، طول لي عمرك، والله يعطيكم العافيه على هاللقاء وعساكم على القوه. طول لي عمرك. الله يبارك فيك. اليوم احنا ودنا نسولف ابو محمد. خذ راحتك. تبارك الرحمن، الغوص، الصيد، القنص، عندك ايضا الخيل، نعم، عندك المكشات والكشتات مع الربع، صح، ايضا موضوع شويخ العش صناعيه. اوه لعبتي. هذه لعبتك. اليوم وين تشوف نفسك؟ هل تشوف نفسك في كل هذه الهوايات؟ ابو عزيز، هي قبل لا تكون هوايات ترى هذه على قولتهم يومياتنا، يعني لما تقول لي انا والشباب اللي دار مداري ربعي، ترى هذه هواياتنا، يعني احنا نقول يومياتنا، مو بس هوايه. يعني احنا ما شفنا والله انه يوم من الايام والله انا احب البحر لا بدش البحر، لا، يوم من الايام انا دشيت وانا صغير ويا ابوي البحر وكرفني بالبحر. تعلمنا البحر واحنا كبرنا لا حبينا الموضوع، والبر نفس الكلام، وابوي عسى الله يحفظه دخلنا البر من واحنا ياهل يعني. ومع الايام ترى الموضوع صار لا تحول كشتات ووناسه وكذا. الصناعيه اول ما طلعت اجازه كانت سيارتي سكراب كل يومين بالصناعيه. فانت قاعد تتكلم عن يوميات. صحيح. الكشتات والبحر وتطورنا فيه تبارك الرحمن، يعني انت قاعد تتكلم عن مو يوم وليله. صحيح. سنين. صحيح. لكن كل هوايه لو بسولف عنها ابو محمد انت دخلت بتفاصيلها. يعني اذا بغينا نتكلم عن الغوص بالمعدات، انت وصلت ل انستراكتور، مدرب في الغوص. نعم. وخذيت الصيد تحت الماء. نعم. والسفاري والغوصات هذه كلها. السفاري انت ويانا بعد. اي الغوص اللهم لك الحمد. يعني انت لما تقول احنا حبينا البحر، صح، احنا حبينا البحر وتعلمنا البحر من فوق. تعلمنا طرق الصيد كلها هي. صحيح. ما دشينا البحر من تحت، او اللي قبلنا ما خلونا نتجرأ وندش البحر ونشوفها من تحت. صحيح. لكن لما تحط النظاره والسنوركل والطالع، لا، في شيء اسمه شغف، ودك انت تدش زياده، تعمق. صحيح. الموضوع اكثر. فمن السنوركل والنظاره لا، صار الموضوع ابي اتعلم سكوبا دايف اللي هو الغوص بالمعدات. تعلمنا يوم ورا يوم، لا كبرت الهوايه وصار الموضوع اكبر، صار الموضوع فيه احترافيه. صحيح. جزاه الله خير الكابتن محمد ابو حمدي، ما قصر على قولتهم، مسكني من يدي وكمل الدرب وياي، الله يعطيه العافيه. لين صرت مدرب. لين صرت مدرب، اللهم لك الحمد. خلصت من مدرب المعدات وصلت لمدرب فري دايف، يعني الحين الحمد لله يا رب مدرب سكوبا ومدرب فري دايف. بس ماكو وقت. هذه مشكلتنا. لأن ما شاء الله يعني أبو محمد عندك أكثر من مجال، أكثر من هواية، أكثر من توجه، فما مو قادر يعني توصل إلى خصوصية خلينا نقول أو تخصص في هواية معينة. نعم. لكن تبارك الرحمن قاعد توصل القمة فيها. اللهم لك الحمد. إذا بغينا نتكلم عن الغوص، موضوع البطولة اللي دشيتها آخر مرة هم متعلقة بالغوص، يعني رمي. صح. تحت الماء، وبطولة أنا أول مرة أشوفها. هذه البطولة يمكن ثاني مرة تصير بالكويت. لكن اللي قبلها يمكن قبلها ب 15 سنة، ما أذكر بالضبط، المهم قديمة وايد. لكن احنا بدايتنا بالصيد تعتمد بعد توفيق الله سبحانه وتعالى على المسدس، انت الصيد البحري وتركيزك وتصيد. لما تسوي بطولة أو لما نشارك ببطولة احنا تقريبا عارفين الأساسيات. يبقى التوفيق من الله سبحانه وتعالى، احنا اللي علينا الأسباب والتوفيق من الله سبحانه وتعالى. صحيح. وفعلا ما كنت يومها بشارك، وكان عندي دوام يومها. لكن قالوا لي الا تشارك سجل اسمك، وشاركت اللهم لك الحمد، وخذيت الاول. الله وفقني وخذيت المركز انا الأول. بشوف الفيديو ذا موجود، مخرجنا موجود، خلي يحط لنا الفيديو وابو محمد علق عليه. شلون طريقة هذه البطولة؟ شنو المقاييس النجاح فيها؟ تمام. شنو تحتاج عشان توصل إلى خلينا نقول المركز الأول أو المراكز الأولى؟ هي اللي منظم البطولة جزاه الله خير أبو وليد محمد بلوشي، كثر ما يقدر خلى القوانين ويانا احنا كمتسابقين. يعني على قولتهم هو يبيك انت تفوز. تشوف ابو محمد اعطانا التارجت هذا الهدف. حلو. نفس اللي نعرفه دائما. كثر ما يكون بالنص كثر ما تكون
اعلى درجه وطبعا تنزل فري دايف يعني بدون تنزل فري دايف، تنزل كتم نفس وتنزل نفس الفيديو. هذه المسابقه كانت تقريبا قبل اسبوع او اكثر، والحمد لله الله وفقني، جبت الطقه الاولى 8، اللي وراها 9، اللي وراها 10. زين اشوف انا حط يدينك بطريقه ومثبت ركبك ومتوازن، هل انت داش دوره لها ولا أبداً شايف فيديوهات؟ ابدا ابدا الخبره ابدا، على قولتهم بالخبره. انت قاعد تتكلم عن صح. متى بدينا بالصيد؟ ترى يعني يمكن 12 سنه او اكثر. صحيح. فانت مع الوقت مع الخبره هذه موضوع الهدف هذا ان شاء الله انك تصيده، لكن انت عندك الاساسيات، وقلت لك يبقى التوفيق من الله سبحانه وتعالى. زين، خلينا نروح على الغوص. الغوص اليومي اللي تطلع من بيتكم تركب الطراد وتروح وتغوص وترجع البيت، وفي غوص السفاري اللي تقعد داخل البحر. انا سافرت معاك سفاريين صح، وعشت الاجواء. انقلها للجمهور. والله الاجواء ما تنتقل على قولتهم بدقيقه ولا بدقيقتين، انت قاعد تقعد اسبوع صح. بالبحر. انت لو تلاحظ الفيديوهات، اخر فيديو سويناه يمكن ساعتين صح. ساعتين وشوي بالضبط، يعني يلخص السفره كلها. لكن انت قاعد تتكلم عن تركب اليخت، تغوص، تطلع تاكل، ترتاح، تصلي، ترد تغوص مره ثانيه صح. وبالليل تتعشى وترد تنام. يعني هذه حياتك اليوميه صحيح. وكل يوم مغاص يختلف عن اللي قبله، ومع شباب تبارك الرحمن كل واحد يقول الزود عندي والوراسه والكذا. فانت لما تسافر سفر مثل هذه، انا بالنسبه لي كصاحب هوايه انا اشوفها سفره عمر هذه. يعني صحيح. كل ما انت يمكن لاحظتنا السنه اللي قبل الكورونا الاخيره هذه صحيح. السنه الاخيره اللي سافرنا فيها جاتنا الكورونا حكرتنا 2 سنين ما رحنا. فالسنه اللي بعدها صار شغف مو طبيعي. اول ما رحنا انت قاعد تتكلم عن ترانزيت، تذكره ابو عزيز 12 ساعه ترانزيت، وبعدين رحنا سفرتنا، وبعدين ترجع الكويت محجور. كل هذا علشان شنو؟ علشان نطبق هوايتنا هالاسبوع هذا نستانس فيه. ويا رب لك الحمد توفقنا فيه. جميل. ابو محمد، شنو المكان اللي ودك تغوص فيه وما غصت للحين؟ تمنياتك. والله امريكا. اي انت قاعد تتكلم عن هناك في مغاصات تخرع، ومو بس مغاصات ابو عزيز، انت قاعد تتكلم عن طبيعه بين الجبال، داخل فوق الجبال والغابات وكذا، حفره من الله سبحانه وتعالى، ماي عذب، ماي حلو عجيب، والرؤيه فيه انت كأنك قاعد تغوص بماي صحه كريستال انظف من البحر الاحمر. الله. يعني في شغلات سبحان الله، احنا الحمد لله غصنا بالبحر الاحمر وغصنا بالكويت وغصنا بعمان وكذا، لكن لما تقول شيء جديد عليك، يعني انت شفت الاشياء اللي بالبحر صح، لكن لما تقول شيء جديد عليك هذا اللي ودك تجربه. هذه اللي على قولتهم فيها مغامره زايده عن اللزوم. والاماكن اللي ممنوع فيها الغوص، فيها مخاطره بالكويت يعني؟ اي مكان. والله شوف، بالكويت خلينا نتكلم عن انت من تطلع من المياه الاقليميه انت دشيت بالممنوع. زائد طبعا انا حاكيك غوص الصيد، ها مو بس الغوص العادي، زائد داخل الجزر او على الاسياف حمايه حق المرجان. دار مدار الجزر هذا المكان ممنوع فيه. يعني منع قانوني، ما هو منع للخطوره. بالضبط، لا منع قانوني. باذن الله عز وجل داخل الكويت ما عندنا خطوره، امورنا طيبه ان شاء الله. لكن انت قاعد تتكلم عن انت غواص، انت محافظ على البيئه، اصلا انت ودك القانون هذا يتطبق قبل لا يصير. يعني مو بس الشباب اللي قاعد يقولون والله لا قانون، بالعكس القانون هذا معاك مو ضدك. ليش؟ صحيح. لان اذا انت بتحافظ على البيئه اليوم بتمنع ان الناس يغوصون على المرجان ويكسرون، الاجيال اللي وراك راح تشوف المرجان. بالضبط. ما راح يقولون والله كانت مثل جزيره كبر ترى كان المرجان للسيف. صح. الحين وين المرجان؟ اي صدقت والله. فما نبي الاجيال اللي ورانا تقول وين المرجان اللي كانوا يسولفون عنه. صحيح. قبل لا نطلع من محور الغوص ودي تذكر لي موقف ابو محمد لا تحسد عليه في الغوص. موقف لا احسد عليه. هذا بلاك اوت. اي هذا بلاك اوت سنه من السنين حاشني. البلاك اوت اللي احنا نعرفه اللي هو الاغماء قبل لا توصل صحيح. سطح الماء، اللي هو اي بالضبط، وانت طالع يصير سبحان الله خلاص الاكسجين قل، ثاني اكسيد الكربون زاد. صحيح. اشاره من المخ يعطي حق الجسم كله وقف، ما عدا القلب. الله يرحمه وتوفى فيها الله يرحمه سعود المسلم، اخونا سعود المسلم توفى فيها. الله يرحمه. مثل البلاك اوت اللي حاش اخونا سعود المسلم حاشني انا سنه 2014. وما كان يمي احد من ربع، مع ان احنا كنا يمكن 7 ترى بالبحر. لكن داخل المكان اللي انا كنت فيه ما كان يمي احد من ربع. طلعت حاشني بلاك اوت، وسبحان الله يوم اطالع كمبيوتر الغوص اللي انا اصلا نازل تقريبا 19 متر وطالع ناهي غوصتي، انا قبل لا اشوف سطح الماء يمكن بمترين اغمى علي. يمكن متر ما اتذكر. كنت ماشي على الكمبيوتر ابو محمد؟ طبعا انت داخل الغوصه يعني بوقت الغوصه ما تدري على الكمبيوتر، لكن بعدين لما تخلص الغوصه تشوف الكمبيوتر ايش كثر انت غصت، ايش كثر ريحت. فالكمبيوتر قاري ان انا نزلت 19.8 اذكرها، 19.8 متر صاعد على السيرفس،
وراد مره ثانيه مترين فاصلة 8 او مترين فاصلة 2. يعني انا غايص غوصه ثانيه وانا ما ادري اصلا. صحيح. الغوصه الثانيه هذه غرقه. صحيح. انا فتحت عيني الدنيا سوداء تحت الماء. قدرة الله سبحانه وتعالى وحمايته، اللهم لك الحمد. هذا لما يقول لك شلون الله حافظك، دعاء الوالدين، اذكارك، صلاتك، الله يحفظك سبحانه وتعالى. صحيح. والله العظيم ان عقب ما طلعنا من الغوصه هذه او من الطلعه هذه، اتصل فيني واحد من الربع قال لي انت شلون ما مت؟ قلت له ليش؟ كان يقول لي لان البلاك اوت لازم واحد يطلعك. الله. لان البلاك اوت سبحان الله. احنا ندري انه اغماء، صح. لكن اذا صحيت برا الماء امورك طيبه. صحيح. اذا صحيت تحت الماء انت غرقان. بالضبط. انا صحيت تحت الماء، لكن قدره القادر سبحانه وتعالى اللي طلعت، اللهم لك الحمد. وهذا انا قدام قاعد اسوي. الحمد لله. اللهم ودائما الواحد ياخذ احتياطاته ابو محمد على اساس انه لا تحوشه مثل هذه المخاطر. نعم. خل نروح الى القنص. الله، هالشوزن وهالوز، ريحه البارود يا ابو عزيز، ريحه البارود هذه كافيه. الله. توني راد من سفره. صحيح. اللهم لك الحمد، قعدنا 5 ايام بالسفره او 6 ايام، 4 ايام منها قنص. فلما انت تقط مبلغ. وين كانت؟ كانت برومانيا. مخصصه حق الوز. حلو. فانت لما تقط مبلغ كبير ترى، ما هو بسيط، مثل ما نقط بالسفاري 1000 دينار واكثر. لما تقط مبلغ مثل هذا على هوايتك. ليش؟ احنا مو مثل الناس اللي يروحون سياحه ويتمشى واسوقه وكذا. صحيح. انا هذا ما يستهويني نهائيا. شنو اللي يستهويني؟ الشيء اللي فيه هوايتي، الشيء اللي بروح اتحرك فيه، بروح استانس. صحيح. وناستي وين؟ قلت لك بهوايتي ايا كانت، سواء بر سواء بحر سواء كشته. صحيح. ما في مشكله، المهم انه وناستي. فاقول لك اللهم لك الحمد، توفقنا. سفره 4 ايام قنص رمي، متعه ما اقدر اوصفها لك. يمكن شعوري هذا ما راح يحس فيه الا اللي يقنص ويصيد بنفسه. صحيح. وجبتوا معكم الصيد؟ جبنا معنا صيد، والحمد لله اخر شيء من الصيد كلنا قبل تقريبا اسبوع. اي ما شاء الله. واللهم لك الحمد. على قولتهم في ناس يقول لك الصيد اللي قاعد تصيدونه هذا صيد جائر. احنا ما قاعد نصيد شيء الا منظم من الدوله اللي احنا رايحين لها. صحيح. وباوراق رسميه وبارقام. والصيد اللي جايبينه ويانا بالكويت هذا كله صيد مصرح فيه من الدوله. والصيد الزايد، اذا واحد بيقول لي والله قاعد تصيدون وايد، الصيد الزايد اللي قاعد نصيده يا ناكله احنا هناك، يا نوزعه هناك على الفقاره، او نجيبه ويانا. ماكو شيء ينقط نهائيا. في عدد معين من الصيد لكم؟ في ارقام معينه بعدين توقفون خلاص؟ بس ما تكمل. جميل. يعني هم منظمين العمليه، عارفين تنظيم. الاعداد الموجوده والفرق اللي قاعده تصيد هذه الاعداد. بالضبط. وبعدين هناك يفتح لك موسم ما يخليها على طول. اي نعم. يعني مثلا رومانيا انت قاعد تتكلم عن الوز، يفتح من تقريبا نص 10 عفوا الى تقريبا نص 2. بس خلاص باقي السنه انت ما ترمي وز، يدش الوز عندك ما ترمي. وغير هذا نفس مثلا حق الغزلان وكذا، هم منظمين الصيد. الغزلان تطلع حق الغزلان يقول لك هذه تصيد هذه ما تصيدها. ليش؟ هذه نثيه هذه ذكر. الذكر الحين تصيده مسموح بالوقت. النثيه مو مسموح. عجيب. وقت تكاثر مثلا. ممتاز. فكل شيء منظم عند الدوله. كل شيء منظم. يعني ما انت اول شيء انت رايح مغترب، مو قاعد بديرتك، فالقانون اللي يقوله لك انت تطبقه، ما راح تطلع من القانون كلش، راح تمشي على القانون. بالضبط. عشان لا تسوي وفي منها يعني في النهايه انت بتستانس. بالضبط. وتمشي على القانون بشكل انك ما تخالف هذا القانون. نعم. وايضا في النهايه يعني انتم محبين للبيئه. صح. يعني ابو محمد انت اليوم لما تغوص وتشوف هذه البيئه البحريه ترى يضيق خلقك من عود يمكن طايح على المرجان. اي والله. وايضا لما تروح مثلا خلينا نقول كشتات وطلعات هذه نفس الكلام. نفس الشيء لما تشوف ناس قاطين قبلك وكذا ترى يعورك قلبك. جماعه هذه نصيحه اخو يعني عايزنا واحنا نتكلم فيها. اي لما تروح مكان والله يضيق خلقك لما تشوف عزك الله الوسخ. صدقت والله. طيب انت طلعت كشت وناستك بالبر ساعه ساعتين يوم يومين، عايزان تشيل الوساخ اللي وراك؟ كيس زباله عزكم الله، والله ما يكلف يمكن حتى 50 فلس. اخذ كيس الزباله عزك الله وقطه باقرب حاويه، ما راح يكلفك ولا فيها عيب نهائيا. بالعكس انت كذي انت راقي باخلاقك. ترى ما يجوز ابو محمد. اكيد شرعا اذا رحت مكان وسخته ترى ما يجوز، تؤثم على ذلك يعني. واذا شلت اغراضك ونظفت ترى الله ياجرك. وبعدين ابو عزيز انت لما تتكلم عن رحت مكان وعزك الله قطيت وساختك، ترى اي احد بيجي وراك والمكان اللي انت يمكن اكيد انت مختار مكان حلو عشان تقعد. بالضبط. فهذا اللي وراك بيكشت نفس المكان اللي انت كشت فيه قبل يوم مثلا، شاف الوسخ عزك الله بيدعي عليك، راح يدعي عليك. ليش انت تعرض نفسك على دعاء الناس؟ بالعكس الواحد بدل لا يدعي عليك خليه يدعي لك، خليه يشوف اثر خيمتك وكذا وشبه النار، بس لا يشوف. الحين الوضع ما صار يقط اغراضه بكيس زباله عزك الله ويخليه ويمشي، لا نثر الاغراض. زلزال كنا شاب شراقيه بمكانه وماشي. اي والله صدقت والله. عاد تحب الكشتات.
ابو عزيز الكشتات سبحان الله يعني من قبل لا يصير عندي سياره بر اصلا اي نعم. كنا نكشت، يعني كان عندي صالون، ترى كان عندي شفر. اول ما اخذت اجازه كان عندي شفر موديل 87. حلو. كنا نحط اغراضنا بالشفر، خيمتنا، سليباقنا، كان ماكينه وقتها ماكو طاقه شمسيه وبطاريات. صح. نروح نكشت نستانس، نروح الصبيه نستانس، قبل غير والحين غير. لكن اللهم لك الحمد تطورنا بالكشتات، تطورنا صحيح. ما تطورنا الا لان نحبه. يعني اذا بتقول والله شيء انا ما احبه ولا ما له داعي اطور فيه، خلاص اظل على ما انا فيه. صح. وبس. لكن اللهم لك الحمد الحين سيارتي مالت البر خلاص صارت السياره هذه بالضبط. سياره جاهزه حق البر، ما استخدمها الا ترى شهر 9 تندق سلف. صح. شهر 3 تطفي السياره، ما احتاجها. وقبل لا تدق سلف بشهر 9 هالصيانه وهالسيرفيس صناعيه. شوف انا مرات شو اسوي؟ اخلي عادي السياره خاصه هذه مالت البر طول الصيف خلها بالصناعيه. راح يقولوا لي الحين امريكي خرابات، ماكو مشكله. احب السياره هذه واحب استخدامها. حلو. وانا جهزتها على اللي انا ابي. وتبارك الرحمن احنا يعني انا قاعد اتكلم عن وانيت شايل اغراضنا كلها. احنا ما شاء الله لما نكشت يمكن 10 اشخاص اكثر اقل، شايل اغراضنا كلها. يعني السياره الاساسيه اللي موجوده بالكشته سيارتي. صح. نطلع وتبارك الرحمن كلنا نستفيد منها. انا مو مسوي السياره حقي انا بروحي. صح. انا مسوي السياره والاغراض اللي فيها حق الجروب كله. جميل. خلنا ناخذك على الخيل، نشوف لك فيديوهات انت مع الخيل. عندك خيل ابو محمد؟ اخر واحد بعته قبل تقريبا شهرين. فالخيل سبحان الله يوم دشيت بالهوايه هذه وقلتها ترى. قلت ان هذه اكثر هوايه خذتني. الله. الخيل على فكره خذاني من البحر. تقريبا 3 سنوات ما دشيت البحر. ليش؟ والله ابو عزيز هذه سبحان الله يمكن صار فيني نفس، لانه صار فيني صده حتى ما ابي اشوف البحر. عجيب. وانا دوامي عند البحر. ما ابي اشوف البحر. وبنفس الوقت سبحان الله كانت انتقالتي حق هوايه ركوب الخيل، وتعلمت. ترى كنت اخاف من الخيل. وانا صغير كنت اخاف من الخيل، ما اركب. اقول لا اخاف اطيح من فوق ولا كذا. لكن اللهم لك الحمد هذا الاصرار والعزيمه. صح. وسبحان الله على قولتهم الشغف. اذا حبيت شيء ودك تجربه تتعلم فيه. وتعلمت على ايد اخوي جزاه الله خير ابو عبد الله طلال الفلشاوي. علمني من الصفر لين ركبت الخيل، لين شريت حصان وهو اللي قاعد يعلمني. محمد في علاقه ما بينك وبين الحصان؟ يعني يحس فيك ويعرف ان انت صاحبه اكيد. خاصه لما انت تكون دائما وياه. يعني لما واحد يقول لك والله انا عندي حصان وعندي علاقه بيني وبين الحصان. طيب انت متى اخر مره رحت له؟ قبل 3 أشهر. لا مو صحيح الكلام. صحيح ما في علاقه. ما بينك وبينه علاقه. اللي بينه وبين الحصان علاقه هذا دائما عنده، يوميا لازم يشوفه. صح. الحصان سبحان الله يسمع صوتك يعرفك. صح. عادي انا عندي واحد من ربع الله يذكره بالخير لو يدش المربط ينادي حصانه باسمه حصانه يصهل الله على طول، مع انه ما شاف الراعيه لما الحين، بس سمع صوته عرف. من يسمع صوته سبحان الله يصهل. صحيح. فسبحان الله بينك وبين حصانك علاقه فعلا. بشكل عام الحيوانات ابو محمد كلها يعني في عندها نسبه ذكاء معينه، تعرف صاحبها وتعرف من اللي قاعد يعتني فيها واللي يعطيها الامان. لك فيديو ابو محمد وصل يمكن اكثر من 1,000,000 مشاهد على موضوع الحصان. اي هو تقول فيه كأنه يسبح الحصان او شيء كذي. اي في ناس سبحان الله تقول لك الحصان ما يسبح. واحنا دائما نطلع الخيل وكذا، يعني بالصيف مثلا يمكن طلعتين 3 نطلع نروح نستانس بالبحر، لان ما عندك مكان تروح له بالبر، تروح البحر. فوناستك سبحان الله ما توقف بموسم خلينا نقول الشتاء ويا الخيل، لا حتى بالصيف عربانات طال عمرك بخشم الدينار يجيب الحصان المكان الفلاني نبي نسبح فيه وياه. وتبارك الرحمن ترى الحصان هو يعلمك مرات، يعني في شغلات انت تتعلمها مع مع الوقت ومع الشباب وكذا، في مرات لا الحصان هو يعلمك اشياء. يعني سبحان الله على قولتك العلاقه بينك وبينه سبحان الله تتعلم منه، يعني ما في اي مشكله. جميل. خلينا نتكلم عن اليوتيوب. حلو. فتحت قناه ابو محمد لليوتيوب على اساس انه خلاص بديت تركز في الفيديوهات اللي تحطها، حرام اذا ما فتحت قناه راح تبدي هذه الفيديوهات تتناثر. اكيد. متى فكرت وليش فكرت تفتح قناه؟ ابو عزيز فتحت القناه يمكن سنه 2012. انا اخوك احب اصور، احب اوثق طلعاتي، ترى من يوم صغير. صحيح. من يوم كاميرات الفيلم الله. اللي نروح نحمض عند المصور وكذا، من ذاك الوقت وعندي الكاميرات لليوم. حلو. من ايام الفيلم هذا اللي نروح نحمضه ب3 دنانير لليوم. ومن ذاك الوقت لليوم كل ما تطورت بالكاميرا، كل ما طلع شيء مثلا جديد بالكاميرات اجرب. اول كاميرا ديجيتال والله العظيم اني شريتها بهالكبرها يمكن ب 12 دينار. كانت بس عدسه ودق مي، ما في شيء ثاني. صحيح.
طبعا ناهيك عن وضوح العدسه نهائيا تعبان. لكن تطورنا وعندي يعني على قولتهم خلفيه اني اوثق طلعتي. فهمت الموضوع وانا حاب الموضوع، قمت لا بالقناه هذه قمت التوثيق اللي انا اسويه. اول ترى كنت انزل فيديوهات قصيره حيل، لكن بعدين قلت ما عندي مشكله، ابي فيديو يكون طويل علشان يغطي طلعتي كامله. بس تبارك الرحمن فيديو فوق الساعتين وله مشاهدات. صح، يعني الناس تشوفه كأنه فيلم، يلا نقعد نفيش ونطالع فيلم. اي بالضبط. اول شيء هذا توفيق من الله سبحانه وتعالى انه حبب قلوب الناس فينا، وعسانا نكون يا رب عند حسن ظنهم. توثيق الطلعات انا انصدمت انه كثر ما طال وقت الحلقه او الطلعه كثر ما الناس تقول لك بعد زيد نبي نطالع. سحبتهم انت وياك. انا استغربت. صح. انا بالبدايه كنت ابي الفيديو الطويل هذا علشان احنا بعد 10 سنين مثلا لما نشوف الفيديو نتذكر كل شيء. لكن الناس لا تفاعلت وياك، بالطلعه الجايه زيد الفيديو، لا تخليه مثلا نص ساعه. شو السالفه؟ خليناها ساعه، لا زيد. دخلنا دروس دينيه ما توقعت ان الناس تتقبلها. بالبدايه كنت اخلي الدرس مثلا دقيقتين 3 دقائق اقصصه، لكن الناس فيها خير والناس ودها تطالع الشيء اللي فيه الخير. خليت الدرس 10 دقائق، قال لك لا زيد مده الدرس. الله. صار الدرس ربع ساعه وثلث ساعه وما عندهم اي مشكله الناس داخل الكشته. جميل. ابو محمد، انا ودي اختم لقائنا اليوم في موضوع. اليوم الكابتن احمد مندي قاعد يروح ويسافر ويمارس هواياته ويطلع مع ربعه ويكشت بحدود الالتزام والادب والعادات والتقاليد والقيم. واليوم الفيديو اللي ينحط اقدر اشوفه مع اهلي، اقدر اشوفه مع بناتي، اقدر اشوفه مع عيالي، اقدر اشوفه مع امي وابوي. كل شرايح المجتمع باعمارهم يقدرون يشوفون هذا الفيديو. لا يخدش الحياء ولا في كلمه مني ومنك، مع انكم تطلعون شباب وعلى عفويتنا وعلى عفويتكم. لا هو والله شباب ترى بصور بسجل بسوي، قاعد نشوف فيديوهاتك عفويه تامه، تفتح الكاميرا وتدخل على الربع اللي قاعد يشوي واللي قاعد يسوي واللي قاعد يحط، تنقل لنا الصوره مثل ما هي. هذه صوره المجتمع الكويتي اليوم. يعني ابو محمد ابيها منك هذه الكلمه. ليش مرات نشوف بعض المجاميع وبعض الشباب نشوف تطلع منه زلات ما لازم تكون موجوده؟ ترى الوناسه تقدر تسويها وتمارسها وتطلع وهواياتك بحدود على قولتهم ما تعصي رب العالمين مثل ما يقولون طبعا، وتونس عمرك، وفي النهايه انت في المجتمع محبوب. ابو عزيز، سبحان الله، الواحد لما يكون تفكيره وهمه انه يصير عنده الرقم عالي ما يفكر هو شنو قاعد يقدم. ما يفكر انه والله انا شنو قاعد اقدم من محتوى، هل هذا سيء يسيء لي ويسيء حق اهلي وعيالي، ولا هذا يرفع قدري بين الناس وبين عيالي وبين اهلي. انت لما تقول انا اتابعك وارفع راسي لما اطالعك بين اهلي وبين عيالي وعادي ما عندي اي مشكله ولا استحي ان الكل يعرف انه والله انا اتابع فلان، يا اخي ليش ما تسويها مع الدنيا كلها؟ لا تتابع اللي انت تحس انه هو مو كفو. يعني اذا انت شفت واحد مثلا منه زلات وتستحي ان ابوك ولا امك تدري ان انت قاعد تطالع، معناته في خلل. معناته في خلل. ليش انت تتابعه؟ لان انت لما تتابع انت واحد، لما يتابعونه 1000 هذول 1000 صحيح، 10,000 هذول 10,000، كل ما زاد الرقم هو استانس وهو راح يقدم مستوى منحط اكثر من اللي هو قاعد يسويه. ليش؟ لانه يبي يزيد الرقم. في ناس ابو عزيز همها الرقم. صحيح. خلاص صار هوس الشهرة عنده أهم من المحتوى. إذا أبو محمد أنت ما تفكر بالرقم ولا نهائياً. تفكر بالمشاهد كثر ما تفكر بالمحتوى والقيمة اللي أنت بتقدم للناس. أنت لما الله يوفقك بشهرة إذا ما تقدم شيء أو ما تحط بصمة ترى أنت بتمشي. أنت اليوم موجود باكر تحت التراب. صحيح. يعني إذا أنت ما تقدم اليوم بصمة تفيدك أنت بالقبر عمرك ما راح تسوي شيء زين. جميل. كل الشكر على وجودك اليوم معنا كابتن احمد مندي. ابو محمد عسى الله يوفقك يا رب ونشوف هذه الفيديوهات اللي نستمتع فيها دائما ورحلاتك الممتعه والمميزه اللي فيها دائما الاثاره وفيها الحماس. وبشكر على وقتك اليوم معنا. عندك كلمه؟ عندي كلمه بعجاله هي صغيره حق الشباب قصيره. اختار الصحبه الصح. يعني اذا انت تختار رفيج يعينك على طاعه ربك صحيح وترفع راسك، نفس سالفه السوشيال ميديا ترى صحيح. انت من تتابع ومن تماشي انت ترى راح تصير مثله. الطيبين راح يسحبونك الى الطيب. بالضبط. تتابع الطيب بتصير طيب مثله، تتابع الماني قاير راح تصير مثله. فالرسول عليه السلام قال المرء على دين خليله،
فلينظر احدكم من يخالل. صحيح. هذا يختصر الموضوع كله. اختار رفيجك وبتصير مثله. يعطيك العافيه. الله يرحمه. قواك الله. الله يعافيك. طول عمرك. ما قصرت. يعني اكيد استمتعتوا اليوم في حوارنا الشيق مع الكابتن احمد مندي في هذه الهوايات وهذا التوجه اللي قاعد نشوفه في السوشيال ميديا. لكم من كل الشكر والتقدير، ونشوفكم ان شاء الله باكر